junior, senior, féminin et vétéran. On a eu la course de la fédération. Pour l'animation, on a eu أكثر من 1200 personnes. Donc العباد اللي جاوا الكل 2000 عبد اللي كان حضر للفيلو بور توس édition الأولى. Donc عندنا حتى من لي كاتيجوري نتاع خصوصا النساء والرجال ونستيم كو بوك لي في تي تي معناتها 27% فما زي مثلا بنات لعبوا في تي تي ما نساوش حاجه هنا وكملت 25 كيلومتر حاجه باهيه برشا اللي السبور هذا توا قاعد يرجع والعباد قاعده تشجع فيه. دونك روتاري دونك فيلو بور توس دوزيام ايديسيون ان شاء الله نهار لحد 17 مايو مع 8 تاع الصباح نحكي عن البروغرام سي بون. دونك كالعاده دونك فما حاولنا نكونوا مثلا كيما فيلو بور توس الدرجه الجميع الناس الكل تكون حاضره. بدينا مع البارتنير نتاعنا لا فيدراسيون تونيزيان دو سيكليزم اللي نشكرهم حاضرين هنا الرئيس نعطيو الكلمه بعد يحكي لنا على لا بارتي دو لي برو تاع تونس اللي يلزمهم يتوراو وعندنا ان شاء الله اكسكلوزيفيتي باش نحكيو عليها في الميديا اللي ان شاء الله تكونوا معناتها العباد تولي تتبع الرياضه تاع الدراجه اللي فيها حاجه ايكولوجيك حتى كولتوريل وكل شيء. فما دي كاتيجوري فيمينين وفيتيرون سينيور جونيور كيما حكينا عليهم. سينون فما لا بالاد، شنو لا بالاد؟ اللي هي فيلو بور توس الناس الكل اللي حاب يجي مع عائلته مع صغاره مع اصحابه يجي يشارك في البلاد. طولنا فيها العمليه كانت 8 كيلومتر، قالوا لنا برشا عباد قصيره سباق يسهموا فيه، دونك زدنا في السيركوي عملنا دي باركور، فما دي باركور لا بالاد على اليسار نحطهم بعد شويه، دونك حسنا بارابور العمليه. دونك هذا لو باركور بالاد يخرج من لاك 1، يخرج من اليمين فما ديبار نتاع بون نديرو ساعه دي باركور في تي قبل. فما مع 9 في ربع باش يخرجوا لي برو دا فيدراسيون تونيزيان دو سيكليزم، ما نعرفش قداش النمر بالضبط تو باش يكونوا في 60 ابوبري هكا، هذا هو ولا 60 كورور معناتها باش يخرجوا اول ديبار 9 في ربع. من بعدهم لا كاتيجوري في تي تي معناتها اللي هما 25 و 38 كيلومتر. نشكروا تونس ايفينمون مهدي اللي هو كان اكس شامبيون تونيزي في الفي تي تي اللي عاون فينا بور لورغانيزاسيون تاع ليفينمون. فوالا سيت كاتيجوري فيها الكاسك اي دوسار اوبليغاتوار. نظن امور نسنا باش اي حد ما عندوش دوسار ولا ما عندوش كاسك مش مشارك في الكورس. دونك عملنا بتيتر فما كيلكو معناتها ساعه تعديو من الكاسك، مي في الفي تي تي سيت اني ان شاء الله لا سيكوريتي نتاع ليفينمون قبل كل شيء. فما لا بالاد بون لازم يمشي فيها خاطر اقل ريسك، مي لو باركور بالاد في تي تي باش يكون كاسك اي دوسار اوبليغاتوار. حبيت نوري كيلكو فوتو هنا على الباركور، عملنا الباليزاج وعملنا كيما نقولوا الروبيراج نتاع الباركور. هذا باركور وسط تونس معناتها نخرجوا من لاكان حتى وين التي جي ام تاع تونس. صورنا بلايص اللي هو ينجم يكون فيهم حتى بروجي سياحي، ينجم يكونوا بقعه معناتها فارغه مازال ما فيها حتى حد، دونك فما مناظر باهيه برشا. اي دايوغ يا با مال دو فيتيتيست اللي يمشيو فيها الباركور هذا ويصوروا ويمشيو دونك يعملوا فيه معناتها دي سورتي. دونك لا بالاد تخرج كيف من لاك 1، دونك ما فما حتى ليا ما بين البلاد والفي تي تي سيت اني باش ما فما حتى ريسك نتاع معناتها يقربوا لبعضهم. دونك بعدنا كومبليتمون لي دو باركور. تخرج دونك من لاك 1 توصل حتى وين صارت امريكا وين فما مثلا لاك 2 وبعد يرجعوا على الكياس وتركي على السيكوريتي من بعد كيفاش تخرج من الكورتيج. بون لو باركور في لورغانيزاسيون كيما قلنا سنا حطينا دي موان كبار برشا بور تو سوا اورغانيزي كيف نشكروا الامن والسلطات والناس الكل اللي قاعدين تو اكثر من 3 جمعات وبريسك دي ريونيون معناتها تو لي 2 جور بور كو معناتها كل شيء يكون اورغانيزي. سامي قلال مالوغوزمون هو تو في ريونيون معاهم تو على ليفينمون تاع الحد جوستومون مع سي محمد الخيط. الزون الحمراء الكل باش تكون مسكره، ما فما حتى بسكليت تعدى غادي في لونتري بيتون وي فماش كلاه بيان سور ايفيدامون، مي حبيت نحكي عليها. بيان سور نحن باش هذا الكل باش نعملوا ان بلان دو كومونيكاسيون واضح برشا اترافير لو سيت ويب نتاعنا، لا باج فيسبوك اي اترافير لانيماسيون اللي باش يكون انيماتور باش عنده فيل كوندكتور باش يفسر هذا الكل بور ايفيتي شنو نعمل وين نمشي كيفاش وكل شيء. دونك حبيت نحكي على الولد نتقدم فما زون ا زون بي زون سي. عملنا ما نعرفش قداش المتر يمكن فوق 120 متر تاع سيناليتيك باش تفهموا اللي قاعدين نعطيو اهميه برشا بور البارتي انسكريبسيون. فما من القدام بالكل دونك الدخول الكل يجي من تالي. فما انسكريبسيون بلاد وانسكريبسيون في تي تي دونك الناس الكل يدخل من تالي. فما صف الناس الكل تقيد الدوسار نتاعهم قايدين. عملنا اون تكنيك باش اي حد يعرف نمر الدوسار نتاعو من يقيد يجي يشوف النمر نتاعو ياخذ الدوسار نتاعو بالوقت. اون فوا دخل ليفينمون فما دونك لي ستوند فما لو سونت ميديكال رافيتايمون فما ستوند دو دون كيما عملوا معناتها ستوند دو دون انا يو با مال دو دون فيه. فما كيما قلت قبيله في الراديو في
فما شكون عطاها حتى 3000 فرنك ودينار، وفما شكون عطاها حتى فوق 3 ملايين. دونك هذه الحاجه اللي هدف نتاع الفيلو بور توس، اللي راهو لاكسيون ميل اون شيز اللي هي نتعاونوا الناس الكل باش نوفرها. فما بون دو دون اللي حاجه نوفوتي، بون عندنا مسنين عندنا فيها دي بون دو دون. فما تو سكي في بريس، دونك فما ستوند غادي تو سكي بريس كل شيء. فما لو بوديوم يعطي كل على الفيو علاك، وفما الغابيتايمون بالطبيعه فما غابيتايمون في الباركور، مي لهنا الغابيتايمون موجود لهنا موجود الفوق. الانيماسيون باش تكون الفوق كيما زملائنا اللي في البلاد اللي حابين نحييهم على النجاح نتاع التظاهره نتاعهم. نحن راه دو كلوب معناتها مع بعضنا نخدموا، هما تونس بلفيدير ونحن تونس جولف. دونك قاعدين نتعاونوا برشا سور تو سكي لوجيستيك واكسبيرونس دورغانيزاسيون. دونك حاولنا حتى باش ان شاء الله نعملوا حاجات اللي هي مثلا حبيت نحكي على الانفيرونمون اللي ان شاء الله فما توت ان بروغرام ما تعرفش نحطوا لي بوبيل بارتو. فما حتى شكون فما جمعيات باتصال بهم تو باش نتعاونوا باش نحسوا معناتها ملي كنا ايفينمون ميل شيز بعد ولا ايفينمون سبورتيف ايكولوجيك بدأنا في الفيلو في الايكولوجيك. دونك نحبوا نحسوا شويه العباد باهميه النظافه. كما قلت معناتها عندنا كيف كامل في الانسكريبسيون. فما الديبار 9 ربع كما قلت قبيله، 9 ديبار كورس في تي تي و 9 وربع ديبار نتاع لابانات. دونك بري فما ربع ساعه بيناتهم عملنا درجه بيناتهم. زدنا شويه بالوقت باش نداو اكثر منظمين واكثر معناتها بور ميتريزي مثلا كورس. دونك عندنا هنا التوقيت وكل شيء مثلا ابيبري اول عباد يجيو من البلد يجيو على 10 ودرج. دونك هذا التوقيت اللي موين باش يكون فما كورتيج باش يخرج ويرجع في 10 ودرج. دونك ال 10 و5 ابيبري 10 ونص هذاك عملنا ان ريسك دو روتار دو 10 15 مينوت ماكسيموم. ان شاء الله ما نفوتوش الريسك هذا. العشرة ونص كما قلت لي بروميير اريفي كورس في تي تي، 11 ودرجين بروميير اريفي ديبار كورس ليسونسيي روت، وعندك ديستريبيسيون دي بريز تومبولا كلوكتور باش نحكي عليهم توا كي تحبوا. ولا حبيت نذكر كمان لي سبونسور. دونك لي سبونسور اللي ما تامنوا يا با مال دو سبونسور اللي داخله في كيما نقولوا لو بلان سوسيال نتاعهم لا ريسبونسابيلتي سوسيتال دي زونتربريز. ils ont compris l'importance de l'événement واللي مقتنعين به. Donc ce n'est pas des sponsors simples donateurs, mais c'est des sponsors qui croient à l'événement et qui croient à معناتها حتى ان شاء الله ليفوليسيون تاعو، وان شاء الله نشكرهم الكل بالتوفيق. كيف on a des sponsors في الميديا وكل شيء. حبيت نحكي على السيت ويب. السيت ويب تو فيه une inscription avec une technique حتى عندنا طون ريال le nombre d'inscrits في كل catégorie avec les âges avec معناتها toutes les données en fait des participants. كيف عندنا une page Facebook donc اللي فيها une stratégie sociale. دايوغ توا فما اون ايكيب قاعدين يتويتيو اي حاجه قاعده تحط توا قاعده تخرج سور تويتر وعلى الفيسبوك اون طون ريال، خاطر اليوم هو الديماراج اوفيسيال اون فيت لا كومباني دو كوميونيكاسيون. المعلومات هذه الكل دونك توا تشوف فيهم اون اكسكلوزيف يخرجوا على سوسيال لو سيت ويب نتاع ليفينمون اي بيان سور على الميديا الحاضرين توا الكل. حبيت نبدا بالسكوب اللي بون قلته قبيله شويه اللي هو اون يو بالحق معناتها سي ان كرون اونور بور نو صفقوا عليهم تصفيق بالحق والكراويه بجبالي ايه بالرمضان وهيبه عراس هبه تلمودي ايه ليلى ولها. حبيت نحكي رافيكمون بعد نعطي الكلمه للمدام معناتها معايده اللي تفسر خاطر هما يسو موتيفي باش يكونوا مع ليفينمون. هذه اهم حاجه تهمنا معناتها. كيف مثلا ليلى مثلا ولها ميس تونيزي 2000 اللي حابه تصور معنا في سبوت باش نوريوهم بعد اون اكسكلوزيفيتي طوعت. سيتي تري دور معناتها اون ماتيني كامله دو تورناج. كيف معناتها هي التلمودي اللي اكتشفت انها تعمل في البسكليت. دونك هي تابعه كانت تلعب في الفيدراسيون دو سيكليزم. كيف ليلى اكتشفت هي لا ميس دي ميس. دونك عندنا 5 ميس اي وانا لا ميس دي ميس حاجه تشرفنا برشا في الايفينمون تاعنا. كيف عندنا دونك هي نسيو لا سيزيام ميس اللي هي بس اللي هي عملت 25 وسنة تعمل 38 كيلومتر ان شاء الله الحمد لله. غير بعزيز اللي هما دو شامبيون في الرالي واللي عندهم ان ايفينمون رالي جوست ظل يجي مع بعضنا نحن يعطيهم الصحة. هما بلان اللي لا شفته ولا متخبي اللي لا واللي حبيت نشكر اسمها الاسوسياسيون مارسا موتو اللي هما قاعدين يعاونوا فينا في الاورغانيزاسيون تاع الكورس. في اللوجو حطيناهم في السبونسور. كيف تيسير كسوري موجود هنا يعطيه الصحة وعملوه وشارك معنا كيف وسنين في تولنا. في محمد القرموطي اللي نورمالمون باش يحضر كيف كان حاضر معنا معناتها في الايفينمون كله باش يحضر واللي سي ان كونت اونور اللي هو كيما حضر في ليكول دو لاك حضر معنا في الفيديو بور توس
وان شاء الله من احسن لاحسن avec les partenaires d'événements. Voilà. Sinon, donc cette année, il y aura à peu près 6 000 personnes, une estimation de 6 000 personnes. باش تاخذ فكره مع الامن ومع السيكوريتي نخدم مع 10 000 على 12 000. خاطر جماعه الافريق دو لاك حطوا في الكونفيرونس دو بريس نتاعهم ما عرفتش كان جاي هنا هو مراد ولا لا حطوا 25 000 استيماسيون جاوهم 60 000. دونك نحن حضرنا ان بلان بي كي يجونا لو دوبل صحيح هاي شيفر معناتها من الاوفيسيال دو لا بوليس معناتها نحن ماخذين احتياطاتنا ان اون بو افوار نومبر معناتها اكبر من اللي نستناو فيه. قاعدين نحبوا ليفينمون ينجح كما قلنا لا سيكوريتي قبل كل شيء. يغاد انيماسيون زومبا جاني اس ام اس توا اللي هي كونفيرمي يغاد انيماسيون زومبا. فما كيف دونك فما سبيكتاكل تاع لي ماجوريت دونك هذا اللي كونفيرمي اوسي دونك حبينا ندخلوا الجانب الثقافي. وكيف يغاد زاد دي بيرسوناليتي اللي يمثلوا في الكولتوريل باش يجيو يشاركوا باش يمثلوا. دونك انا عندي كونفيرماسيون يظهر لي مع ليلى وهبه اللي باش يمشيو في لابالات. peut-être ليلى تعمل 25 كيلومتر et les deux-mises الاخرين باش يعملوا لابالات. فوالا دونك باش يخرجوا من الكورتيج. دونك فما اون بارتيسيباسيون دي ميس في البلد ماهوش اون بارتيسيباسيون او يحضروا هكا. هبه وليلى انا قاعد اكسلون فوالا Voilà, mais حبيت نقول ان سكوب اللي التلفزه حنا بعد ils ont compris l'importance نتاع البسكليت في تونس واللي بالحق برشا تونس يتبعوا نحن نكون صغير وتوا برشا عباد يتبعوا التور دو فرانس. علاش لا باش نوليو معناتها فما تغطيه اون ديريكت نتاع لي زيفينمون هذو. وشرف لينا انه فيلو بورتوس اللي هو ان ايفينمون معناتها خارج موريتانيا في تونس جولف يكون معناتها قناع ان ميديا باش يصور لايف افيك تو سي مويان اللي هما سي با دي مويان معناتها واحد. دونك نسقنا معاهم سي كونفيرمي بحول الله. Il n'y aura pas, comme on court 3 heures direct, mais il y aura le départ, l'arrivée et quelques moments où l'événement, ça c'est